سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم في نوتر ابيزود ديال واتس ان ذا بوكس ولا اشنو شريت من كندا. وإلا عجبتكم ليسيموا ان كومونتير، ان لايك، ما عجبتكمش ديسلايك، ولا بغيتو يكونوا الديسلايك ديالكم بناء قولوا لي علاش باش نحاولوا حتى حنا اميليوريو لي شوز. فوالا الوغ كيما كتشوفوا معنا دي تروك اللي خديت من كندا غادي نشوفوا معكم وحده وحده، واللي عجبتكم نقدروا نديروا ريفيو ليسيموا ان كومونتير لتحت. الا غنبداو نحاولوا نجبدوا هادشي ونحيدوا الكرتونات بحيث الطابله ماشي جيغونتيسك. الوغ اول حاجه غادي نبدا بها هما لي كابل اللي خديت ان كابل HDMI اللي كيدوز حتى ل 4K دانفورماسيون، باسكو كما كتعرفوا الكابل HDMI فيه بليزيور تيب. كاين ان تيب ل1 3 ل1 4 و 2 فيرسيون 2. شنو هو الفرق بيناتهم؟ وكل واحد شحال كيدوز ديال الداتا. علاش طلعوا ل2؟ باسكو دابا كاينين لي تيليفزيون HDMI 4K مش HDMI فوالا لي تيليفزيون HDMI 4K اللي كيبغيو يدوزو بلوس دو دوني خاصهم ان كابل بلوس بيرفورمون. ردوا البال كانت عندكم تيليفزيون HDMI 4K خاصكم ان كابل فيرسيون 2 باش هو اللي يدوز لكم اسي دو دوني باش تبان لكم ليماج زوينه بان ريفريش ريت رابيد ديال 60 لا بلوبار دو طون لا 59. هذا ان كابل HDMI اللي خديناه ب 72 درهم. هذا سي ان كابل ديسبلاي تو ديسبلاي، يعني ديسبلاي بورت. خديته باسكو انا ديجا عندي واحد عندي جوج، ولكن دي فوا كنقدر نحتاج نبرونسي تاع 3 زيكرون ولا ما باغيش نحيد ديالي ونبرونشي نوتر ايكرون، نلقى بعدا عندي واحد باش نقضي. هذا سي ان كابل من ديسبلاي بورت ل HDMI. دي فوا كطيح عندك ان ايكرون اللي ما فيهش ديسبلاي والكارت جرافيك فيها غير HDMI و بار اكزومبل لا فيس فيرسا، هذاك يقدر يدوز معاك قبل ما يكون عندك ادابتاتور تخشي كابل في كابل وكيطرا المشكل ما كتعرف المشكل في الكابل ولا في الادابتاتور. هذا كابل ديريكت، هنا عندك ديسبلاي وهنا عندك HDMI. بشحال تخاد؟ ب 94 درهم. وهذا ديسبلاي بورت ديريكت تخاد 80 درهم. كلش هادشي من كندا بيان سور. كندير لكم لا كونفيرسيون ديال البري باش بلا ندوخكم بالدولار كنديان والدرهم. نجبد لكم واحد التويشيه في شكال هادي سخن عليا راسي وبغيت ناخدها. شنو هي دابا؟ انا عندي بلوز عندي كاسك فيه ميكروفون وعندي ميكرو كبير ديال برودكاستين وعندي بيفان. فوالا 4 لي تروك. هاد 4 لي تروك انا كنبغي نبرونشيهم كلهم في دقه، ما باغيش نبقى نبرونشي هذا واش بغيت حيد هذا، لا باغي نبدا نسويتشي غير من البيسي بلا ما ديبرونشي برونشي. شنو هي الفكره اللي طاحت عليا؟ باسكو انا عندي كارت سون اكسترن ساوند براندستر كرياتيف غادي نبرونشي في. خديت هاد اللعيبه هادي سي فرونت يو اس بي و فرونت اوديو ميكرو. سكيفي اشنو غادي ندير؟ غادي حدي نبرونشي هادي في لا كارت سون ديالي ونبرونشي لي زوطخ هنا. هادو كيبانو بحال فرونت كيف لا كانوا اكتيفيهم وديزاكتيفيهم من اللوجيسيال ديال كرياتيف. بغيت اكتيفي هادوك تاكتيفيهم كديزاكتيفيو الاخرين ويخدم لك الكاسك بار اكزومبل الميكرو ديال الكاسك. ديزاكتيفيت هادو خدمت للور بحال هادو تما يكونوا اللور اني واي، ولكن غادي نقولبو هو غادي يسحبوا درا كاينين قدام ولكن نبرونشيهم من اللور وصافي. ديزاكتيفيت هادو اكتيفيت الاخرين غادي يخدم ليا البيفان بالميكرو الكبير. فوالا تو سامبلومون هادي تخادت ماشي ما غالياش، غير هو المشكل ديالها كانت غابره بزز باش لقيتها 22 درهم. ودابا فاش جيت نطلع عليها لقيتها اوت اوف ستوك، حيت ما كاينش بزاف الناس اللي كيكومونديو هادشي حيت ما كتلقاوش كاين بزاف. الوغ دابا غادي نمشيو ل NZXT بيوك، ماشي بيوك، بوك ولا باك ولا سميوها كيما بغيتو. هاد اللعيبه شنو هي؟ انا نوريكم دابا علاش كتنفع. نجبدو المنشار راق في الاحمر بيان ايفيدامون باش نمشيو مع التيم. هادي يا سيدي ماغنيت الا بغيتي تعلق فيها الكاسك دور هنا الخيط ديالو بور رونجمون سامبا. مش تقدر تورك عليها لان غير بحال الكاوتشو ما قاصحاش ولكن فيه الجو
تقدر ديرها بحال هكا وتعلق فيها الكاسك اون سول مورسو، ولا تقسمها على جوج بحال هكا وتعلق فيها جوج كاسكات ولا حاجه اخرى وتدور فيها الخيط ديال الكاسك. صافا سامبا. شويه الثمن ديالها اكثر من القياس، دايره 240 درهم. مي بون بغيتو تشوفوا لها من فيديو ولا ريفيو، واخا بان ليا ما عرفتش كاسكو جو بو فير بلوس، ولكن نقدر نبين لكم كيفاش كتخدم هادو، ماشي مشكل. ليسي موا كومونتير كاع هادشي كنبين اللي جاكم انتريسون بغيتو تعرفوا على شي حاجه، كومونتير لتحت وانا معكم. فوالا سيادنا وصلنا للنهايه ديال الحلقه ديالنا. الى عجبتكم لايك، ما عجبتكمش ديسلايك، وما تنساوش تقولوا لاش في الكومونتير. بقى لي نقول لكم سيادنا السلام عليكم.